اللهم زد وبارك، ما شاء الله. لا تصرخي. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد و vlog جديد. اليوم ال vlog مختلف شوي يا جماعة، مثل ما شفتوا بعنوان الفيديو. نحن اشترينا سيارة، طبعا انا وحيوتة نقيناها، بس نحن على اساس يسلمونا اياها الاسبوع الجاي. فسبحان الله اليوم اتصلوا فيني وقالوا لي تعال استلم السيارة، خلصت الاوراق بدري، فمشان هيك انا رايح استلمها. بس ماني راح اقول لحيوتة، راح اروح استلم السيارة، غسلها، حط لها في مي، زبط لها الامور، وجيب لها اياها لحيوتة وفاجئها فيها. فشو بتقولوا ردة فعلها لحيوتة؟ ما بعرف. طبعا اشترينا سيارة كتير كبيرة، بحياتي ما كنت اتخيل اشتري سيارة بهذا الحجم، بس باعتبار انه صرنا كتير عيلة كبيرة ما شاء الله. عنا ال baby الجديد جاي، عنا يوسف، عمورة، حيوتة، انا، وجاي حماتي اما لحيوتة، فراح يكون الوضع كتير كبير. بدنا تريلا، ما عاد بدنا سيارة عادية. فتقريبا انا اشتريت شبه باص، بس ان شاء الله سيارة كتير حلوة بصراحة، بتجنن السيارة. هلا افرجيكم اياها ونعملكم لفة فيها وبنفاجئ حيوتة، وحتكون ان شاء الله. طبعا حيوتة شافيتها بالصورة، بس حتى شخصي حيوتة ما شافيتها، فما بعرف. متحمس كتير، السيارة كتير حلوة، كتير كتير حلوة. خلينا نروح. انا ما عاد فيني صبر، بدي اروح استلم السيارة، عندي شغل كتير، يعني بدي استلم السيارة واروح اسجلها ملكيتها واعملها بالمرور، وبعدين اروح احط لها في مي واحط لها الامور، فراح يكون نهار طويل. بس حيوتة ما بتعرف ولا شيء عن الشيء اللي راح يصير. okay يا جماعة، اذا كنتوا جداد على القناة لا تنسوا like، share، subscribe، فعلوا زر الجرس، واكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم بهذا الفيديو. وهلا الساعة 8:10، عم بطلع بالساعة على اساس انه في ساعة بيدي. هلا الساعة 8:10، خليكم معنا لنروح نشوف شو راح يصير. bye. يوسف هوني هوني هوني، بس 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 بس. بالله يوسف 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 يوسف، شوف ياسر، شوف ياسر. اللي ما يخرب. يلا. يوسف بس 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 بس. يوسف شو هذا؟ شوفوا يا جماعة أكل الفول، ما فيني أخبركم كيف صار الدنيا. بس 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 بس. حيوتا، شو رأيك باللي عم بيصير بهالمنطقة؟ شوف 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 الكنبايات. فاتت بعينه، فاتت بعينه. okay يا جماعة، أنا آسف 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 آسف، على أساس اليوم تكونوا معي خطوة بخطوة، أنا وعم بستلم السيارة، أنا وعم زبطها، لأنه كنت معي بعتقد إنه راح أروح لاقي السيارة جاهزة آخذها وهذا. تفاجأت إنه لازم خلص كل الأوراق بإيدي، لازم روح من البنك للمرور للشرطة لكذا، فالموضوع أخذ معي كتير وقت وأخذ معي تعب، وبصراحة أبدا ما كنت قادر صور ولا شيء، خصوصا إنه كنت مضطر جيب يعني بدي أرجع لعند حيوتة، لأنه بهاي الفترة ما عم حب أتركها لحالها أبدا بالبيت. بتعرفوا أشهر الحمل ويوسف وعمورة متعبين، وبأي لحظة ممكن تجيها الولادة، لهيك الموضوع ما مريح، ما عم بقدر اتركها ابدا. الحمد لله رب العالمين، مالكم بالطولة. السيارة جاهزة، استلمناها، هلا انا وياكم قاعدين بالسيارة. بصراحة السيارة كثير حلوة، بس ما راح فرجيكم اياها هلا. مثل ما انكم شايفين قلت لكم اشترينا سيارة كثير كبيرة، بس ماني راح فرجيكم اياها هلا، راح فرجيكم اياها لما بتيجي، لما بنروح لعند حيوتها ونتصل فيها بنقلها تعي. خليكم معنا. okay يا جماعة، هلا وصلنا على البيت، الحمد لله رب العالمين. سواقة السيارة بتجنن بتجنن، كأنه عم سوق أول مرة بحياتي سيارة، لأنه أنا كان معي سيارات بس سيارة واطية، هاي كتير عالية كتير فوق يعني. فالحمد لله رب العالمين وصلنا. خلونا نتصل بحيوتة ونشوف ردة فعلها مع بعض. الو حبيبي. يا حبيبي وينك؟ الو. الو وينك؟ الو. حيوتة. حبيبي. وينك؟ تسمعني؟ عم بسمعك، وينك؟ بالبيت، شو مال التليفون؟ فيك تيجي لعندي لبرا شوي؟ انت اجيت؟ ايوه ايوه، بس بدي معي اغراض، بدي اياكي تيجي تساعديني شوي. طيب رح اجيب معي الاولاد. خلي يوسف، كان وقع يوسف على راسه. يوسف وقع على راسه؟ ايوه رح اجيبه معي، ما تخليه بيوقع. طيب جيبي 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 عمورة كمان. كمان عمورة، okay. يلا. يلا bye. يوسف واقع على راسه، قلت لكم حيوتة تعبانة ما عم تقدر تلحق على الاثنين. اوف يوسف واقع على راسه. يلا ولد و الله يشفيه يا رب. okay يا جماعة، اجت حيوتة واجا عمورة. اوه يوسف يوسف يوسف، طبعا ما فيني اخليكم برا. شوفوا حيوتة جاي بالبيجامة. معرفة السيارات. وليه؟ شو هاي؟ مبروك السيارة. بالله عليك. استلمناها. وهي اللي اخترنا على اساس. ايوه. لا عم تحكي جد؟ ايوه. دخيلك ما شوف مو وقت. والله مبروك السيارة. اي مو وقت المزح ابدا. ليش المزح؟ تعي اول شيء نفرجيهم السيارة. ولا يوسف يوسف يا يوسف واقع. يا بابا يا بابا يا بابا. هات مسك يا بابا ليش موقع؟ متى انت عامل الكاميرا؟ اوه ليش وقعتي؟ انا موقعته ابوي. Daddy, Yes, Daddy. You're making prank for us. No. I'm making prank for you. عمورة مفكر انه هذا مقلب. No, Daddy, it's this our car. I'm making prank for you. No, it's not prank. This is our car. I know. Because it's I'm making prank for you. Yes. Okay. ايه انا ايدي بترجف. خلينا نفرجيهم السيارة. طبعا السيارة بدها غسيل بس ما لحقت غسلها لانه كان نهار طويل كثير. خلينا نفرجيكم السيارة. مزيد وبارك يا رب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم زيدها نعمة واحفظها من الزوال يا رب. يا رب يا رب، عن جد هاي إلنا حبيبي. ايوه. يا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. طبعا انا قلت لهم لانه صرنا عائلة كثير كبيرة ما شاء الله، فمضطرين نشتري سيارة كثير كبيرة. لازم لازم سيارة كبيرة لانه مع العجقة الاغراض لحالهم لازم طبون سيارة يكون كله ثياب. ما شاء الله ما شاء الله، انا مبسوطة مبسوطة مبسوطة، ماني قادرة ماني قادرة. بدي نط بس ما فيني نط. لا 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 تنطي، تعي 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 ريحي حالك. لا بسم الله بسم الله. تعي. جايك انا جايك انا. يوسف يوسف سلامتك يا بابا، ليش راسه؟ سلامتك يا روحي، سلامتك يا عمري. اللهم زيد وبارك، ما شاء الله. لا تصرخي لانه قلبي عم يدق، مبسوطة كثير كثير مبسوطة. هذا thank you كثير حلوة ما شاء الله. الله لا صراحة القعدة بالكبيرة غير القعدة بالصغيرة. معانا بما انه كل سنة عم بعمل كل سنة كل سنة عم ولد. يوسف سلامة راسك يا بابا. سلامتك يا لا ضربة قوية كثير يعني فحم بكي ما شاء الله عليه عم يتسلق، لازم يطلع لازم يطلع فوق التخت، فقلبت رجله وراح. عمورة nice car. Yes. You like this car? Yes. Wow والله العظيم ما شاء الله، اللهم زد وبارك. حيوتة يا جماعة ما بوصف، ما فيني أوصف شعوري لأنه صراحة لأول مرة بحياتي حياتي كلها بيكون عندي مثل هيك سيارة. الحمد لله بتكون عندنا مثل هيك سيارة، الحمد لله رب العالمين. يعني المكياج المحارم تبع المكياج ما تحطيهم هون. لا محل المكياج انا بقصد حط هون. ليش؟ عشان لما تطلع معك شي بنت تعرف انه في عندك مهرة بالبيت. انه في طلعة واحدة قبل منك. افتيتا. المكياج او حلا او اي شيء من الاكسسوارات والاشياء اذا بتلاقيها لا تقول لي حبيبتي انت نسيتيها، لانه انا قاصده احطها. عم اقول ليش البنات بس يطلعوا معاي عم يعرفوا اني متجوز. ايوه شو مفكر؟ يعني نحن سلامتك يا ليكي يوسف كيف قاعد انت؟ مبسوط يوسف دخيل قلبه. شو هذا؟ هذا براد لا؟ شو ايوه براد. ايوه يا الله. ايوه ما شاء الله، مشان احط اعصابي جوا لما استناكي. والله ما راح تستناني نهائيا، وعد وعد. ما شاء الله ما شاء الله. بدي بس نخلص الفيديو بدي فتش بدي فتش بدي فتش بدي فتش. يا جماعة، طيب يا جماعة، إذا كنتوا جداد على القناة لا تنسوا like و share فعلوا واكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم بهذا الفيديو الحلو. انا كثير عجبني وكثير بيجنن، فيها خير يعني. شوفوا انصاب يوسف افندي، بس الحمد لله يعني. يلا لهم bye bye bye. فيها خير. سوي bye، سوي bye، سوي fly kiss. Bye bye. استنوا استنوا الفيديو الجاي.